مرحبا، السلام عليكم، كيفكم يا جماعة؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. يا جماعة سمعنا الصلاة على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعرف امبارحة، قبل كل شيء، بعرف امبارحة إنه أنا نزلت الفيديو على سحور. طبعا كتبت في التعليقات إنه انجبرت نزل هالفيديو، وانجبرت، يعني ما الشبكة النت كتير كتير زفت عنه، كتير ضعيف النت عنا، والزور نزل مع الفيديو، وتعذبت كتير لحتى نزل، لهيك تأخرت في تنزيله، وهيك صار كأنه تاني نهار، أول نهار رمضان هيك نزل، بس يعني إنه هيك مشي حاله، صار بين يومين. المهم يا جماعة، ثانيا الفيديو هذا اللي راح اليوم أعمل عليه reaction، فيديو حلو، أنا شفته وحبيته، وحبيت إنه أعمل عليه، أصور عليه، وهو شو بدي لكم، مثل action video، وفي شيء حلو، وحتى الشخص اللي فيه يعني إنه معلم معلم. يعني أنتم بتشوفوا الفيديو هلا، هو الفيديو عن كارثة تصبح في الجو، يعني طيارة تعثر في الجو، بس شيء حلو يعني يا جماعة، وهو فيه أكشن كتير حلو. أنا عجبني أول ما شفته، شفت نصه، كملته الأخير بس كريته كر، عرفته شلون؟ فحبيت إنه أصور عليه من وقت ما شفته، قمت هلا يعني قمت جهزت، صورت، بدي أصور عليه عشان أنزل لكم إياه. إن شاء الله يعجبكم الفيديو يا جماعة، بس اكتبوا لنا إذا بيعجبكم هيك فيديوهات، إذا هيك فيديوهات بيعجبوكم لحتى ضل أعمل هيك فيديوهات نزل عليهم. طبعا قبل ما نبلش بالفيديو يا جماعة، أنا ما راح أحكي ولا كلمة، خليكم انتم بالفيديو، يعني لا حدا يطلع إذا بدي حكيت شيء، بس خليكم على الفيديو. يعني كثير حلو الفيديو، وفي انتم خليكم على الفيديو بتفهموا كل شيء، بس ما راح أحكي شيء طويل، خليكم. بس يا جماعة قبل ما تكملوا الفيديو، هذا الفيديو جد شيء بيقطع القلب، يعني لو شيء شفته أنا فيه، يعني عن جد حسيت أنا بدي راكب في الطيارة وعم بخاف على الخوف، يعني ما شفت هالشيء جد خفت. فليه إذا ما حكيت شيء أنا ما راح أحكي شيء طويل، يعني ما راح أحكي، يعني أنتم راح تفهموا الفيديو من كل حالكم، الفيديو مبين عليكم وموضح بكل شيء راح تشوفوه. على أساس ما راح أحكي كثير، ما راح أطول عليكم الفيديو، كملوا. هاي أول لقطة فيه، هاي أول لقطة ارتعبت منها. شوي مثل ما بيقولوا إنه شلون إنه صار بحياة موت، يعني إنه المنظر جد كثير بخوف. حتى هلا هون هدول أنا شفت اللقطتين هدول إنه صار بأجواء سوداء وكلها رعد. نحن إذا بترعد هون رعد بنخاف منه، شلون هو في الجو عم ترعد؟ يعني هو مثل ما بيقولوا فيلم، بس يعني إنه فيلم يعني متعوب عليه كثير، مو بس شوي. كملوا الفيديو. هاي انتهى منه. يعني جد انه انا اول ما شفته، هلا ممكن انه ما يكون مثل ما اول شفته ردة فعل، بس اول ما شفته جد يا جماعة انه قلبي وقف الا شوي، ضليت اصفن هيك بالتليفون، ما عم شوفه، انا اصفن بالتليفون صار، بس صرت كر وكر لما عجبني صرت اقرب شوي لقدام مشان اشوف لقطات ولقطات. بس جد شيء حلو. خلص الفيديو يا جماعة، بس والله العظيم هذا تشوفه، هذا الطيار بيستحق، يعني بيستحق كأس العالم عن يعني ايش بدي احكي؟ جد لازم يحطوه بدرجة الأولى من الطيارين. جد يعني انه شوفير معلم وقلبه قوي، يعني حتى ضل راكز، حتى يعني انه كمامات هدول تبعت الهواء بيحطوه في الطيارة ما كان حيطول واستحمل كل شيء. الفيديو كتير حلو، انا عجبني لهيك حبيت انه صوره، ومنه صايمين هيك بتفرجوا شوي وضيع وقت. اذا عجبكم الفيديو حطوا like، حطوا like واشتراك، استنونا فيديو جديد. بس هذا كان بدي احكيه، بدي احكي شيء غيره ما بعرف اذا بدي احكي شيء غيره. والسلام عليكم.